حياتي عايش مع حالي مش متوحد عندي صحاب بس معديني علشان جيبي بس مصاحبني عمي بيحبوني موت وهما في الحياة كارهني يا ابن الحلال اللي انت فيه العبد لله سبب فيه نفسك بس انا كاسر نفسك عينك في وبتقول خير اخرك تلقح على الحلال انت عريك ستوريهات سيب الكلام ده للبنات وروح خد لك مؤديات اخواتك دع ناس في الكون مفيش ولا واحد بيخون الناس كلها بتحبنا الكل عامل لنا بردان 4 اخوات زي الاسود اللي يجعلنا يموت قلبنا يابا على قلب بعض مع كل ابا عاملين حدود البنت اللي انت نفسك فيه انا رايح وجاي بيه بتشوفني مع عينك بالدم عارف انك بتغير عليه بتحبني موت وانت ليه انا بغيظك